السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سلطان من قناة في نص دقيقة. معنا اليوم الماجيك كيبورد من شركة أبل. طبعا واضح من الكيس طبعا من STC. معنا طبعا بوكسنج فقط لا غير. بحط لكم معلومات سريعة في الشاشة تطلع هنا بإذن الله. هنا تطلع أيوة اللي هو السعر والأشياء هذه. طيب بسم الله. أه طلبت اليوم من STC ووصل ما شاء الله الوقت مناسب. طلبت من الصباح، وصلني قبل ساعتين من الآن يعني بالعشاء. الإبعاد اللي عندي اللي هو 12.9 إنش. بسم الله. هو يجي من طبعا لون واحد فقط اللي هو اللون الأسود. جلد أو مو جلد، ملمسه غريب بس صحيح ثقيلة شوي. وزنها تقريبا قريب 1 كيلو تقريبا. طبعا الكرتون فقط يوجد فيه اللي هو الكيبورد فقط بدون أي شيء. عندنا هنا داخل بعض المعلومات. سيب التعليمات كالعادة من أبل فقط. غريبة ما حطوا الاستيكرات. وانتهى الفيديو حقنا خفيف لطيف، 30 ثانية فقط ورانا. ان شاء الله نجيكم بكل جديد في الفيديوهات القادمة. ساعدونا بلايك وسبسكرايب وشير. دعمونا في الأول فيديو لنا، وإن شاء الله نكون بداية خير لنا ولكم بإذن الله.